وين ام حيدر؟ ابو عباس. ما شلون بابا بابا مطلوب مطلوب بالكلب. بقى شلون سحله مرة ثانية حيجي بابا شلون حيتجلق. طبعا نشغل سيارته بابا عشان حيطي دفرة. نزل من السيارة، نزل من السيارة كان يطي دفرة راح. بعد وش راح يسوي؟ يعني ابو راسل عزل اولهم ابو باع من راح يطلع. بابا باي نوله.